try this yourself. It's extremely dangerous. Salut mes élèves, dans cette vidéo, on va voir une nouvelle partie de le calcul de probabilité. La partie est l'intersection et l'union d'événements. Alors, cette partie est très importante. Pourquoi؟ لأن منها تتبناو واحد لي بارتي جايين من بعد، وبالأخص واحد دو بارتي، صحيح؟ دو بارتي امبوسيبل أننا نكونوا نخدموا وحنا ما نعرفوش بالأخص وبالخصوص شنو هو الانترسيكسيون، صحيح؟ لأن الانترسيكسيون هو نورمالمون الانترسيكسيون هو تاع لونيون. الانترسيكسيون حنشوفوا من بعد في ليكزيرسيس أن كلشي يدور على الانترسيكسيون. إلا فهمتي الانترسيكسيون هيبان لك الإونيون صحيح. صافي وإلا بان لك الانترسيكسيون او بالاخص الانترسيكسيون يبان لك واحد جوج بارتي اللي جايين من بعد لا بروبابيليتي يبان لك انهم باسلين يعني ما تلقاوش معاهم اي بروبليم. فنبداو على بركه الله. شحال هادي كنا مثلا تكون عندنا مثلا باغ اكزومبل نعطيو واحد اكزومبل باش نكونيو هادشي مزيان. مثلا تنقولوا مثلا عندك دو روج وحده فيغ. اش تنقولوا شنو هو ليفينمون؟ هو اننا تيغينا دو بول روج اي مثلا اون بول فيغ، يعني قلنا اي صحيح قلنا اي صافي. ملي قلنا ديك اللعبه ديال اي يعني اش عندنا اش نديرو نورمالمون هي البرودوي. دائما شي عارفين نقبل دائما اي يعني اش نديرو لها برودوي، اي اش نديرو لها برودوي، اي اش نديرو لها برودوي، صحيح؟ الوغ اي اش نديرو لها برودوي. وحتى الانترسيكسيون راه ملي تنقول برودوي راه تنقصد به الانترسيكسيون، لان الانترسيكسيون في الحقيقه هو شنو هو؟ راه هو ملي تنقولوا الانترسيكسيون راه هو اي صحيح. الانترسيكسيون يعني اتحاد ديال واحد دو زيفينمون، يعني هاد ليفينمون اي هاد ليفينمون، يعني ملي قلت اي يعني اش كاين؟ كاين الانترسيكسيون، صحيح يا شباب؟ في الكلاس يبينوا لكم على هذا الشكل، يقول لك بان هذا واحد ليفينمون ا ويقول لك بان هذا واحد ليفينمون بي. فين تيديروا فين يوقع لهم الانترسيكسيون؟ فين توقع لهم هاد دو زيفينمون الانترسيكسيون؟ تقول لك بان اي سي فين توقع لهم الانترسيكسيون، يعني تنقولوا ليفينمون ا اي اش ليفينمون اش بي، يعني وقع لهم الانترسيكسيون هنا، صحيح يا شباب؟ غيوروا لكم في القسم بحال هكا. الوغ نعاود لكم، قلنا اي فوا l'intersection A fois l'intersection A fois l'intersection A fois l'intersection. تلاحظوا بان هنا كاينه A وهنا E صحيح؟ A E يعني قريب شويه بعضياتهم صحيح؟ A E ولكن هي الزوينه صحيح؟ تنقولوا A فوا هي الانترسيكسيون. شنو هي الانترسيكسيون؟ شتا بحال شنو هي E؟ هي الانترسيكسيون فوا E et l'intersection fois et l'intersection fois et l'intersection fois، يعني توجور الانترسيكسيون شندير ليه الفوا و اي شندير ليه تندير لها الفوا، صحيح يا شباب؟ كذلك بالنسبه للإونيون، يعني ان تكون مثلا الإونيون تيكون عندك مثلا تنقولوا مثلا عدد لا بوسيبيليتي وتنقولوا عندك واحد لا بوسيبيليتي. ما بين هاد لا بوسيبيليتي و لا بوسيبيليتي شكون تندير؟ تنقولوا لا سوم وتنقولوا عدد لا بوسيبيليتي او بيان هاد لا بوسيبيليتي. ملي قلنا او يعني اش عندنا لا سوم دائما. لاحظوا او لاحظوا واحد الغومون تري امبورطون ان الإونيون هاني شوف إونيون يعني هاو إونيون شي اي هنا تلاحظوا عاوتاني او هاهي هي فين صحيح هاهي إونيون او إونيون او إونيون يعني هي او راهي إونيون باش تعرفوا راه كاين واحد شي حاجه قريبه لبعضياتهم صحيح. ملي كنا تنقولوا او اش كنا تنديروا لا سوم، ملي كنا تنقولوا او اش تنديروا لا سوم. هاد الشيء يبان لكم التخربيق يقدر ما يبانش لكم بالهضره صحيح، يقدر ما يبانش لكم بالهضره، ولكن ملي نمشيو للبراتيكمون ديال ليكزيرسيس ديالنا غيبان لكم شي حاجه اللي هي ساهله وشي حاجه اللي هي كما تنقولوا حامضه بزاف، يعني فقط تكون فاهميه غير داك الشيء اللي علمتك المره الاولى ديال كيفاش كالكولي لا بروبابيليتي. هاد الشيء يبان لك ساهل. الوغ اون باس ليكزيرسيس باش اننا نكونيو هاد الشيء مزيان. قال لك انا واحد اول قال لك كونتيان دي جوتون صحيح. عندنا دي جوتون راك وريتكم في الفيديو الاول شنو هما لي جوتون. عندك دو جوتون بورتون نمبر 1 3
3 jetons pour ton nombre 2 et 5 jetons pour ton nombre H, nombre 3. Alors, on tire 2 jetons en même temps. Ça y est, 2 jetons en même temps. Alors, en même temps, on va simultanément. يعني نخدموا les combinaisons يعني CPN. Alors شباب يعني هنا قضيه زوينه باش تكون عندك en même temps simultanément قضيه زوينه علاش لانه ما تكونش فيها l'autre. Alors on passe les événements. قال لك calcule les événements suivants. ولكن اول حاجه عطاني les événements يعني اول حاجه قبل ما نحسب les événements واش خاصني نمشي ندير خاصني نمشي نكالكولي الكار ديال اوميغا. يعني بروميير شوز باش نرجع للستار نقول لي on calcule le quart d'élève de oméga. Ça y est, رجع تقول لي on a le quart d'élève de oméga égal. شحال عندنا تنتيغيو حنا 2 طوطال شحال عندنا هو 10. Alors on passe au calculatrice باش نكالكوليو هذا الشيء. عندنا هو 10 CH C2 غتعطيك هي 45. alors هي 45 يعني لاحظتوا بان الكالكولاتريس محيداش من ايد نهائيا يعني حدايا خدام في لا بروبابيليتي كالكولاتريس حدايا. نرجع للستار نقول لي اون كالكولي او بيان اون كالكولون كل واحد يخدم باش ما ترتاح بي ديال اش بي ديال يعني لا بروبابيليتي ديال ليفينمون اون باس ليفينمون نقول نشوف واش يقول لنا. قال لك سيدنا بان ليفينمون tirage de jetons portant le même numéro. Ok. قال لك même numéro. صحيح même numéro. يعني إلا زيد جوج الآخر نزل حتى هي جوج، زيد أن حتى الآخر نزل أن، زيد تروا الآخر نزل تروا، زيد 5 حتى الآخر نزل 5. même numéro. يعني نجم نحطو لا بوسيبيليتي اللي عندنا هنا. ألوغ حنا شحال تنتيغيو 2. يعني إلا زدت هنا 1 ممكن نهز هنا 1. علاش ممكن نهز جوج لان لانه ديجا عندي منهم جوج وحنا تنتيغيو لي جوج. مثلا كنا بدنا تنتيغيو 3 وكانوا عندنا جوج لا ولا نقولوا لا لانه ولا تنهزو حنا 3 مي عندك غير جوج. الا في حاجه اللي واحد لا بوسيبيليتي مي لا بوسيبيليتي في هذا الكا بوسيبل. اوكي ندوزو ل 2 نشوفوا واش ممكن نهز منه 2. الوغ هو عندي منه 3 يعني ممكن نهز منه 2. ندوزو ل 3 كذلك لاننا عندنا منها 5 3 يعني شحال كاين عندي من لا بوسيبيليتي عندي 3. الوغ يعني عندك لا بوسيبيليتي او هاد لا بوسيبيليتي او هاد لا بوسيبيليتي يعني ما بين لي بوسيبيليتي ندير لا سوم يعني الوغ رجع صفر اون الكار ديال ا ايغال وشنو هو سي. شحال عندك هنا من 1 2 توتال ديال لي 1 عندك هو شحال هو 2 بليس شحال عندك هنا تاع لي 2 شحال عندك توتال جو سي هو 3 وي شحال عندك هنا من 3 2 توتال تاع لي 3 عندك في الاول هو 5. الوغ حنا قلنا ملي تكون عندك ميم نومبر في كومبينيزون شحال تعطيك هي 1 صحيح. قلنا هذه 2 3 وشنا هي 3 شنا هي 3 هي وشنا هي 2 هي 3 موان 0 راك تلقى البروبريتي تاعها تعطيك 3 ضرب كالكولاتريس بليس هذا نحسبها تعطيك شوفوا نص تعطيك شي 10 بحال هكاك تعطيك هي 5 2 الوغ تعطينا 10 فينالمون تعطينا هي 14 10 بلس 3 بلس 1 تعطيك هي 14. الوغ بي دو ا ايغال وشنو هو الكار ديال ا سيغ ماذا سيغ الكار ديال جي اوميغا اي اون الكار ديال ا بقينا كالكولنا اللي هو 14 الاخر هو شحال هو 45. ندخلو نشوفو هادشي اللي كانت تسامبليفا تبارك الله ما تسامبليفاش نبداو نديرو. الوغ 14 ديفيزي هذا 45. الوغ ما تسامبليفاش تبقى 14 sur 45 متدخلش نقول ليه دو اش بي de A égale hier 14 sur 45. On passe à rester on va les calculer, on calculer. P del H, P del P. On passe. قال لك بالنسبة لليفينمون بي قال لك تيراج دو 2 jetons pourtant à deux numéros مالهم كيديرين ديفيرون يعني نيميرو ما يشبه الخو. الوغ باش نحط لي بوسيبيليتي اللي عندي انا. الوغ دابا الا زيد دابا 1 دابا الا زيد 1
واش ممكن نهز عاوتاني شي لا غنهز شي حاجه من غير باغ اكزومبل ناخذ او بيان الا هزيت شحال ناخذ 3 شتي ملي تحط مثلا انت عندك 3 وجوج حطيتهم بحال شي بحال هنا اوتوماتيكمون يكون عندك 3 حيت مثلا الا مشينا ل 2 تيجي معاها 2 ممكن يجي معاها ممكن يجي معاها 3 وراه ديجا عندك 2 معاها هاي تعاودها و 2 هي معاها 3 صاير ندوزو ل 3 ممكن يجي معاها ممكن يجي معاها 2 الوغ ها هو 3 جا معاها ها هو 3 جا معاها يعني هادو هما البوسيبيليتي اللي كاينين يعني اول حاجه قلنا اش كاينه اوتر ميثود وحده اخرى الاوتر ميثود هو انني ممكن بما انني ديجا حاسب قبل ممكن انني نخدم ليفينمون كونترير دابا شنو هو الكونترير ديال يعني انا بورتريت نيميرو كيدايرين ديفيرون شنو هو الكونترير ديالها هو انني بورتريت درنا لا بورطون ديالاش ديال ميم نيميرو الوغ وديجا انا عندي ميم نيميرو هي شناهي هي بي 2 غنمشيو نخدمو على شكل ميثود 2 باش انكم تفهموا الامور اكثر اوكي رجع نحسب انا الكاردينال دو بي وتفهموني مزيان اش باغي نوصل لكم اش ولي عندك سي شحال عندك من وحده طوطال تاع لي عندك 2 غندوز من ندوز ل 2 يعني في نفس الكار ندير فوا شحال عندك تاع لي 2 عندك وحده طوطال تاع لي 2 تاع لي عندنا 3 لي عندك 2 وتاع لي 2 عندنا منهم 3 الوغ فوا غندوز من لا بوسيبيليتي غنسيدير بلوس شحال عندك هنا من 1 طوطال تاع لي عندك 2 داك طوطال تاع لي 2 فوا شحال عندك هنا من 3 وحده طوطال تاع لي 3 شحال عندك هي 5 بلوس 2 شحال عندك من وحده طوطال تاع لي 2 عندنا هي 3 الوغ حسبنا الكاردينال ديال البي عطانا 31 الوغ بي ديال بي ايكال شنو هو الكارد ديال بي سور اش سور الكارد ديال اش ديال اوميغا الكارد ديال بي خرج لنا 31 والاخر هو 45 الوغ غندخل شي الكالكولاتريس 31 ديفيزي على 45 ايكال القى هي نفسها يعني دو بي ديال بي ايكال هو 31 سور 45 الوغ قلنا كاينه اوتر ميثود اللي هي شناهي اللي هي ليفينمون كونترير غترجع تسطر هذه الميثود ممكن نعتبرها بانها هي الميثود ديالها اش تقول لي سوا اش سميتو هذا بي هذا يكون بي بار هي شناهي هي غندير ليه شنو هو الكونترير ديال اننا نديرو البورطون ديال دو نيميرو ديفيرون الكونترير ديال ديفيرون هو ميم يعني غنديرو بورطون لو ميم نيميرو صحيح هذا هو الكونترير ديالو هذا هو شنو هو بورطون اش بورطون قلنا ميم نيميرو صحيح ياك نيميرو صحيح داكشي هو هذاك الا جينا نشوفو ميم نيميرو نلقاوها بالنسبه هي شناهي هي ليفينمون المهم انا ندير لها اش ندير لها تقول لي قلنا اش الكارت ديال بيبا ايكال شنو هو نفسه هو الكارت ديال اش هو الكارت ديال اش ديال لان هي اللي فيها تماما هي اللي فيها ميم نيميرو صحيح يعني ايكال هي شنو هي راه غتكون باقا حدايا هي هذيك صافي هي 14 الوغ سميتو alors quoi alors P ديال بي بار ايكال واش هو الكارد ديال بي بار سور اس سور الكارد ديال اس ديال اوميغا ايكال هو 14 سور اس شحال 45 alors donc P ديال بي في هاد الحالة P ديال بي ايكال هو 1 موان بي ديال اش ديال بي بار ايكال هو شنو هو ايكال هو 1 موان اش موان 14 سور 45 غندخلو هادشي كالكولاتور نشوفو الريزلت 1 هي 1 موان 14 sur 45 alors égale il y a 31 sur 45 on va voir aussi ça alors tu vas les naïr ça
يعني كل الطرق تؤدي الى روما الا كنت انا ضابط الامور ديالي ما عندي مناش نخاف. صحيح دائما الا فهمتوا الا دخل لكم هذاك البرانسيب ديال ليفينمون كونترير امتى تنديرو صافي تولي تبان لكم بزاف ديال لي زيفينمون يولي يبان لكم انهم ساهلين. اوكي ما بقاش ليا فين انني نكمل لي فاصل الطابلو ورجع لكم باش انني نكمل فبقاو معايا. L'événement C اش قال لك بالنسبه لليفينمون سي قال لك تيراج دو جيتون بورطون لان من داك الشريطات يعني بحال هاد ليكتور تيل كو لا سوم دو لور نيميرو سوا ايغال ا 4. الوغ قال لك لا سوم ديال هادوك دو جيتون اللي انا نبورتيهم شحال خاصو لا سوم ديالهم شحال ايغال لا سوم تاعهم ايغال ا 4. الوغ رجع للصفر واش نقول لك اون كالكولي بي ديال اش PDLC هي ديك PDLC. الوغ رجع للسطر نصور راسي واحد دو جوطون ولا نزيدو شحال ايكال ليا 4 في نظركم شنو؟ إلا درت لهم لاصون خصني ضروري ندير لهم لاصون. عطونا نفكرو نجي نفكر اوكي تعرف انا 4 هي 2 بلس 2. الوغ نجي نشوف واش 2 ممكن ندير واش ممكن نزيد منهم 2 ولا انا عندي منهم 3. الوغ يعني ممكن تكون 2 يعني 2 بلس 2 ايكال 4. شي حاجه واحده اخرى ما بين 1 و 2 3. الوغ كاينه 3 بلس 1. نجي نشوف واش هاد لا بوسيبيليتي عندي تاع 3 بلس 1 ممكن نزيد 3 حتى ممكن نزيد 1 صحيح كاين صافي خرجت من الاطار ما كاينش 3 1 ايكال مثلا يكون عندك 4 ما عنديش هنا 4 وما عندك 0 نقدر ندير 4 0 ولكن ما كايناش نشوفها لي بوسيبيليتي اللي عندي انا يعني شحال عندي من لا بوسيبيليتي عندي 2 بوسيبيليتي. يعني ترجع للصفر تقول لي قلنا كار ديال اش كار ديال سي ايكال واش شنو هو شحال عندك هنا من 2 شحال التوتال تاع 2 هو 3. ندوز من لا بوسيبيليتي هذه ندير لا سوم شحال عندي هنا من 3 عندك 1 التوتال تاع لي 3 عندك هو 5. غندوز من نومبر اخر ولكن ميم بوسيبيليتي ندير برودوي شحال عندك هنا من 1 التوتال تاع لي 1 عندك جو سي هو 2. الوغ هذه تعطيك هي 3 بلس هذه تعطيك هي 5 فوا 2 تعطيك هي 10 تعطيك ايكال 13 تماما 13. الوغ بي ديال سي ايكال شنو هو الكارت ديال سي سور اس سور الكارت ديال اس ديال اوميغا ايكال هو 13 سور 45. نجي نشوفو كالكولي واش ممكن يتسامبليفا او بيان نو يتسامبليفا تبارك الله يتسامبليفا فنخليه كما هو ديفيزي على 45 ايكال. الوغ غتبقى معايا يعني لا داعي باش انا نسامبليفي دو بي ديال سي ايكال 13 سور 45. الوغ قلنا سي اون باس دي قال لك تيراج اون موان. نسمع انا اون موان فالاغلبيه نستعملوا l'événement contraire. Au moins H, un jeton portant numéro 2. Ah, ok. قال لك au moins s'importer واحد jeton portant H numéro 2. Alors شنو هو l'événement contraire ديالها؟ l'événement contraire ديالها هو tirer ne tire aucune jeton portant numéro 2. يعني هذا هو اش؟ هذا هو الكونترير ديالها. غترجع للسطر واش نقول ليه اون كالكيلو كيف العاده اون كالكيلو ولا اون كالكيلو خدام انا اون كالكيلي بي ديال اش دي اييه اوكي ممكن انا نخدموها بدو كا ممكن نخدموهم بدو كا الكا ديال اننا ممكن نديرو اون موان ياك قال لك اون موان قال لك يعني وحده يعني ممكن هنا تكون عندك دو بار او بيان ممكن عندك تكون دو بار. نشوف قال لك اون موان غادي نتما غادي وغادي نزيد
يعني ممكن عندك 2 ممكن تكون عندك 2. حنا نستعملوا اش ليفينمون كونترير باش اننا نتعلموا مزيان داك ليفينمون كونترير. الوغ شنو هو ليفينمون كونترير؟ عندنا هاد الكارت تقول لي سوا اش ديبار. شنو هي؟ نوتير اش aucune jeton porté H numéro H portant numéro H jeton portant H numéro H portant numéro H numéro 2. Ça y est. هي هذيك نجير اوكان جيتون بورتون نيميرو 2. الوغ نجي نحسبها ما نهز حتى شي وحده فيها جوج يعني الوغ يعني هاد لا بوسيبيليتي شنو هي 2 بار صاي يا شباب يعني ما نهز حتى شي وحده فيها جوج. الوغ هاد الحل ديالها ساهل مباشره نمشي الوغ بي ديال دي بار ايكال هو الكار ديال اش هو الكار ديال دي بار سور اس سور الكار ديال اش ديال اوميغا ايكال هي شنو هي نهز 2 من شيء اللي فيهم 2 غنضرب هذوك اللي فيهم 2 غيبقى لك هو 5 6 7 غيبقى لك هو من 7 صايي سور اس كار ديال اوميغا شحال كنخرج لنا هو 45. اوكي غنجي نحسب هذه في الكالكولاتريس غتعطيك سيادنا هو 5 سي 2 égale 21 sur 45 divisé à la 45. Alors, attendez, il y a 7 sur 15. Alors, donc P dièle T égale il y a 1 moins P dièle T bar égale il y a 1 moins 7 sur 15. Égale 1 moins 7 sur 15. Alors, égal à 8 sur 15. 8 sur 15. Donc, P de P dièle T. P de P dièle T égale à 8 sur 15. Alors, هذا ما كان بالنسبة ليفينمون ديالي. غنمسح السبورة باش ندوز اننا نحسبوا هاد لي زيفينمون اللي هما داخلين في لانترسيكسيون اي لونيون ديال دو زيفينمون. بقاو معايا مسح السبوره وانا معاكم. الوغ اون باس كيسيون 2. هاد لا كيسيون 2 حنا هو اللي يهمنا بالنسبه لهاد ليكزارسيس لانه هو اللي فيه لانترسيكسيون اي لونيون ديال ليفينمون ديال دو زيفينمون. الوغ كيسيون 2 قال لك كالكولي l'intersection C. Attention, on calcule P de A l'intersection HC. Alors, première chose اللي خاصني ندير انا هو انني خاصني نديتيرميني هاد ليفينمون هذا. اول حاجه دابا عطوني عقلكم دابا اول حاجه شنو هو انني خاصني نديتيرميني هاد الايفينمون ديالي. اول حاجه اش قلنا على لانترسيكسيون. الوغ ملي سمعت لانترسيكسيون هي شناهي هي صافي قاعده لانترسيكسيون اي دابا غنمشيو نديتيرمينيو هذا تقول لي اون اش ا لانترسيكسيون سي هو شنو نجي نحددو هاد الايفينمون هو انه تيغي ضروري تيغ اش دو جيتون راك ريح دابا لا جيتون دابا نريحو شويه. الوغ ملي قلت انا دو جيتون الوغ كاين عندنا غنمشي تيراج دو جيتون بورتون لو ميم نيميرو. يعني اش نقول ليه نكتب لي هاد ليفينمون كما هو هاي نكتب لي ليفينمون كما هو جيتون اش نزيد واحد اس بعد مرات تنسى شي لعيبات سمحوا لينا
نقدر بعد مرات تنغلط في الكالكول، بعد مرات ولكن بعد مرات تنغلط في الكالكول. مي خصكم تعرفوا عادي اننا نغلطوا في الكالكول، مي بالنسبه للميثود اللي تنعطيها تكون بالنسبه 100%. يعني راه نقدر نغلط في الكالكول وما نغلطش في الميثود، يعني الميثود راه صافي شي حاجه ضابطينها مزيان. الكالكول يقدر يديرها لنا بعض المرات، ولا بعض المرات الا نسينا مثلا شي اس ولا زقلات لينا شي كلمه ولا شي حاجه ما ندوش عليها، شي حاجه عاديه. ليسونسيال هو انكم تفهموا لينا. قلنا نكتبوا ليفينمون كما هو ما تبدل فيه والو. قلنا تيغير ممكن دار تيراج دو جيتون هي pourtant H pourtant le même numéro. Alors d'abord fais attention معايا بالنسبه للانترسكسيون اش ندير لها دابا تكتب ليفينمون كما هو ما تبدل فيه والو توصل للانترسكسيون باش تبدلها ب صحيح. وتجي تكتب ليفينمون سي اصلا انت قلتي فيها غير باش ما تقول لي تيغي صافي انت اصلا كاتبها غتمشي غير ليفينمون سي وتكتب هذيك ابخي داك الشيء اللي كتبت حتى سيت. فين هي السيت ثاني وصلنا للبورطون ياك هي بورطون قلناها. اي بورطون ممكن اننا نقولها بورطون ها هي ممكن نكتبها اي اش اي بورطون دو نيميرو اش pourtant اش قلنا pourtant في النهاية تلك la somme ديالهم la somme de leur numéro soit égale باش ندير والو باش نكتب اكاد صافي باش نكتب والو انا تنعاود ندير لي غير الكوبي كولي يعني ناخذ شي لون مغاير باش انكم تعرفوا. اوكي هاد السيره هي هادي اللي درت لك حر هي ديال ليفينمون هاهي ليفينمون. يعني انا درت ما درت والو شوف انا ما درت والو حاليا ضروري خصك تكتب لي الجمله ضروري خصكم تكتبوا لي هاد الفراز هادي تجي تكتب ليفينمون ديال كما هو. قلنا الانترسكسيون ترجعوه وتكتب لي ليفينمون ديال السي كما هو. مثلا هنا قال لك اسيدي دي الانترسكسيون بي اجي تكتب لي دي كما هو ليفينمون دي كما هو ها هو فين هو الانترسكسيون ترجعها اي اش وتكتب لي اش ليفينمون بي وخاصك تحددها. الوغ نجو اول حاجه ملي تجي دير تكتب لي لا بوسيبيليتي ديال البروميير ايفينمون. قال لك تيغي دو جيتون بورطون لو ميم نيميرو. شنو هو اللي عطينا ميم نيميرو؟ غتحطوا لا بوسيبيليتي كامله. قلنا دو قلنا وقلنا شنو 3 وتجي تشوف اين لا بوسيبيليتي من هادو اللي توافق لك لا بوسيبيليتي توافق لك الشرط الثاني الكونديسيون دو. شنو هو الكونديسيون دو؟ هو قال لك ان لا سوم ديال هذوك دو نيميرو شحال ايكال 4 صحيح. يعني لا سوم نجي نشوف فين هما هادو لا سوم تاعو ايكال 4 نجي 2 بلس 2 ايكال 4 و ايكال 4 1 بلس 1 ايكال 4 لا يعني هاد لا بوسيبيليتي ما كايناش. 3 بلس 3 ايكال شنو؟ ايكال 6 يعني ايكال 4 لا يعني لا بوسيبيليتي نقلب عليها انا هي هادي. يعني ترجع للميستر تقول لي اون الكار ديال اش الكار ديال لانترسيكسيون سي ايكال وشنو هو؟ شحال عندنا هنا تاع لي دو؟ عندنا الطوطال تاع لي دو شحال عندنا؟ الطوطال تاع لي دو شحال عندنا؟ هي 3. الوغ اش الوغ بي ديال لانترسيكسيون سي ايكال هو الكار ديال لانترسيكسيون سي سور اش سور كار ديال اش ديال اوميغا ايكال وشنو هو؟ هادي باش نحسبها غتعطيك هي 3. الوغ غتعطيك هي 3 سور اش سور 45 إذا كان باقيين في النعقل صحيح؟ هذا ما كان بالنسبة لهذا الكار. أو وقيلا بالنسبة لدو فرضوا عندي منهم 3 بالنسبة لدو زد 2 هي هذيك زد 2 من 3 صحيح هي هذيك كتعطيك هي 3 صحيح. عندك 2 هي هذيك 3 صحيح. داكشي هو هذاك ما نسينا حتى شي حاجة دو اش نسينا غير دو
P ديال A l'intersection de C égale شناهي هي 3 sur 45. الوغ نمسح السبوره. علاش نمسح السبوره؟ لان تلاحظوا بان هذا هو ايضا هو هذا. باش انني نشرح هذا اوتوماتيكمون نشرح هذا نمسح عاوتاني نمسح السبوره. يعني بقاو معايا نمسح السبوره ورجع لكم. Alors, on passe à l'intersection de. قال لك لا probabilité ديال دي l'intersection B. كيف العادة؟ on H on calcule H P ديال H ديال D l'intersection B. alors في أول حاجة خاصني نديتيرميني شنو نديتيرميني اش ليفينمون دي l'intersection B. كما قلت لكم تجي تقول لي اون دي ولا سوا l'intersection B واش هو؟ تجي تكتب ليفينمون دي كما هو اللي كما عارف انك ما تبدل فيه ولا غيان ولا شي حاجه. دا تكتبها ليا كما هي هذه هاي تكتبها ليا كامله. دا شنو هي انها تيراج دو اش دو تيراج اون موان ياك اون موان ça y est, au moins H, un jeton, H, portant, numéro 2. Alors, هذا هو l'événement ديك شفتو كما هي عندك l'intersection. قلنا l'intersection ترجعوه الوغ دابا نمشي نكتب بي ولكن نحيد هذيك بي فينا هو بي تيراج اي تيراج كاتبوها ماشي مشكل اي نحيد التيراج لان ديجا كاتبها اي دو جيتون جيتون كي دايرين جيتون بورطون ميم نيميرو صحيح دو ميم نيميرو. الوغ هتجي تحط لي لا بوسيبيليتي الاولاني. دائما نخدم على لا بوسيبيليتي الاولاني وشوف شنو هو اللي تتوافق معاه بالنسبه ليفينمون. الوغ نبداو غير بالنسبه للاول. قال لك تيراج اون موان ان جوتون بورطون نيميرو 2. ملي قال لك اون موان خصك دير ليها لا بوسيبيليتي تمشي غادي وتنزيد تنسمع اون موان تمشي غادي ونزيد او بلي تمشي غادي ونقص. راه كامل شرحتو لكم. ممكن ندير دو باغ ياك او بيان ممكن اش ندير دو نجي نشوف شكون لا توافق ليا l'événement الثاني هو شنو هو دو جيتون بوردون ميم نيميرو. اوكي شنو هو اللي تبورطاو ليا ميم نيميرو؟ هي عندهم ميم نيميرو يعني عندك دو alors اش on a carte ديال اش ديال دي l'intersection B ياك دي l'intersection B. الوغ بات لي واحد الغومارك بان درت واحد لافوت بالنسبه لدي انا مشيت كتبت بالنسبه للبي يعني راه عندنا النيميرو ديفيرون بورطون نيميرو ديفيرون. سمحوا لي يلاه قالتها بويض نيميرو كي دايرين ديفيرون. الوغ هاد لا بوسيبيليتي هي اللي عندي. هاهي لا بوسيبيليتي الاولى ما تبدلش. هاهي لا بوسيبيليتي الاولى عندك دو يعني او موان دو باغ او بيان لي دو. دابا ندوزو ليفينمون دو جيتون بورطون نيميرو كي دايرين ديفيرون يعني واحد ما يشبه الاخر. يعني هذا عندنا ميم نيميرو يعني غنضرب على هادشي. يعني كون كان عندي مثلا دي لانترسيكسيون كنت ناخذ هادي لان هي اللي عندها ميم نيميرو. الوغ هذه عندها دو بوسيبيليتي. هي اما ممكن يكون دو شي حاجه من غير دو. راه حنا عندنا ثلاثه عندنا الان و 2 3 ممكن يكون ان او بيان ممكن يكون اش
2 مع 3. الوغ ساهل هادشي نبدا نمشي نحط هادشي في الغويون ديالو. الغويون ديالي تيبان ليا بان لا ريبونس ساهل. الوغ ايكال واش شنو نجي نحسب هاد لي بوسيبيليتي. عندك 2 شحال عندنا هي 1 طوطال تاع لي 2 جوستيوا 3 فوا شحال عندك ديال 1 هو 1 طوطال تاع لي 1 عندك هو 2. غندوز من هذا علاش غندير يعني قلنا هنا نديرو او يعني غندير بليس. هنا شحال عندك تاع 2 وحده الطوطال تاع لي 2 عندك هي 3 عندك وحده الطوطال ديال 3 جوستيوا 5. الوغ شحال تعطيك هادي تعطيك هي 6 بلس 15 غتعطيك هي 21. الوغ الكارب الوغ مباشرة بي ديال اش ديال تي لانترسيكسيون بي ايكال واش هو الكارب ديال تي لانترسيكسيون بي سور اش سور الكارب ديال اش ديال اوميغا ايكال شناهي هي 21 سور 45. نمشيو نشوفو واش تسامبليفا او بيان نو. اوكي 21 ديفيزي على 45 égale simplifier 7 sur 15 égale 7 sur 15 d'où P ديال T l'intersection B égale هو 7 sur 15. هذه هي الريزلت فينال. اون باس بالنسبه لليونيون ساهل ما اليونيون ولكن اليونيون لا باز ديالو هو الانترسيكسيون. غنمشي نعطيكم واحد البروبريتي. مثلا الى عندك مثلا بي ديال اش ديال يونيون بي هي في الحقيقه ايكال شناهي هي بي دو هي لا بروبابيليتي ديال ليفينمون بلس لا بروبابيليتي ديال ليفينمون بي موان اش لا بروبابيليتي ديال لانترسيكسيون بي. يعني انا باش نحسب اليونيون ضروري نلاحظوا انه عندي اش لانترسيكسيون. بالنسبه لأ و بي راه تيكونوا ديجا عندي حاسبينهم. الوغ بالنسبه لهاد قلنا اش غنقول لي بالنسبه لهاد قلنا رجعي ستارتي في العاده اون كالكولي بي ديال اش بي ديال دي يونيون بي. غترجع ستارتي تقول لي قلنا بي ديال دي يونيون بي ايكال هو بي ديال دي بلس بي ديال بي موان اش بي. الوغ ما تقدمنيش نجي نكتبها شويه صغيره. الوغ في بوس غنجي نكتبها شويه صغيره باش تقدني كامل. اون بي ديال تي يونيون اش بي ايكال هو بي ديال تي بلس بي ديال بي موان بي ديال اش ديال تي لانترسيكسيون بي. وهادو غالبا نكونوا حاسبينهم يعني فقط خاصك تمشي تحسب لي هاد لا بروبابيليتي. مثلا بحال هكا هاد لا بروبابيليتي ديجا حاسبها يعني ما نحتاجش انني نمشي نحسبها يعني افيك اش راه ديجا حاسبهم وراه مابقاتش عاقل. المهم نرجعو نقلب عليهم نرجع الفيديو لورا ونشوف شحال خرجوا لنا افيك اش افيك بي ديال دي نشوف شحال خرجات. بي ديال بي ايكال شنو بي ديال دي لانترسيكسيون بي هذه راه باقيه وحده هنايا شحال هي 7 sur 15. الوغ بي ديال دي لانترسيكسيون بي ايكال دابا بقى لي الا رجع نشوف هادو شحال كانوا خرجوا لينا ورجع لكم. الوغ بالنسبه للبي ديال دي كان خرج لنا هي 8 sur 15. بالنسبه للبي ديال بي كان خرج لنا هو 31 sur 45. وهذا راه ديجا عندنا 7 sur 15. الوغ يعني شحال يولي يعني يولي 8 sur 15 بلس 31 sur 45 moins 7 sur 15. الوغ غندخل هادشي كامل الكالكولاتريس ونشوفو شحال. الوغ 8 sur 15 plus 31 sur 45 moins 7 sur 11 sur 15. Alors, égal, maintenant finalement, il y a 34 sur 45. Ça, il est d'où H de P ديال D union union B égale شناهي هي 34
sur 45 صاي كما قلت لكم. يعني فقط الا كنتي ضابط الانترسيكسيون فاليونيون يبان لك باسل. يعني لا باز كامل علاش يدور للانترسيكسيون. الانترسيكسيون شرحتو لكم فكره باسله سهله. تجي قال لك مثلا الانترسيكسيون ب تجي تكتب لي ليفينمون ديال كما هو الانترسيكسيون ترجعها اش وتجي تكتب لي الانترسيكسيون ديال بي. كيفاش تجي تلقاها؟ تجي تحط لا بوسيبيليتي ديال بروميير ايفينمون وتجي تشوفوا شنو هو اللي تتوافق فيه حتى الدوزيام ايفينمون وتجي تكون بحال هاد اللقطه هادشي فين نديرو في البغويه وتلقى الريزلتا فينال. يعني الامر بسيط جدا. في لا فيديو اللي جايين غنشوفوا واحد الفقرات اللي تعتمدوا على الانترسيكسيون. هذا ما كان بالنسبه للانترسيكسيون. بالنسبه للانيون فنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. بطبيعه الحال الا شفتوا الفيديو من الاول حتى الاخر تكونوا فهمتوا. كيف العاده كان معكم بروف نجم يوسفيان. نتلاقاو في لا فيديو الجاي.